خلينا نشوف بالليدل شو في بضايع تصلح للكيتو. اول شيء تشوفوه هو اللوز، حليب اللوز. انتبهوا للألمان geröstet يعني محمص، هذا بيكون أطيب من العادي اللي هو ungeröstet. هذا ohne Zucker، بدون سكر، هذا هو للكيتو كثير مفيد. هذا حليب اللوز الغير محمص، أنا ما باخذ منه، باخذ من المحمص، ما حبيته يعني. طبعا مهم يكون ohne Zucker، بدون سكر. هذا حليب اللوز مع الفانيليا، بنكهة الفانيليا بس نضيف له شوية سكر. وهذا حليب البندق كمان بينفع للكيتو، قليل السعرات، مو كامل الدسم طبعا، كمان ohne Zucker، بلا سكر، هذا أنا أستخدمه كثير، قليل السعرات. وهذا زيت جوز الهند ال bio الطبيعي، هذا كمان للكيتو ممتاز جدا. هاي بذور الكتان الكاملة، تقدروا تاخذوها وتطحنوها انتو، وفي منها تجي هيك يعني مكسرة ما هي مطحونة، كمان انتو قادرين تطحنوها وتاخذوا دقيق الكتان. هاي الكريمة، كريمة الخفق Schlagsahne، تجي 200 جرام، نسبة الدسم فيها 30% وما فوق. المميز فيها انه هي lactose free، ما فيها لاكتوز. هاي علب البندورة مقشرة مفرومة، تجي نسبة الكربوهيدرات والسكر فيها بين 4 و6، يمكن هاي أقل نسبة موجودة، إذا لقيتوا أقل هي بتكون أفضل. هاي عصير الطماطم بندورة، كمان تقدروا تستخدموها للبيتزا، نسبة السكر فيها 2.8، الكربوهيدرات شوي عالي لكن يعني هذا المتوفر تقريبا. هذا حليب جوز الهند كامل الدسم، يجي معلب، 2.2 الكربوهيدرات والسكريات فيه، كثير طيب ولذيذ وكثير تستخدموه انتو بالحلويات. هاي النسكافيه اللي عم باخدها انا اللي بلا كافيين، هلا نازل عليها عرض، بدي اشتري علبتين ثلاثة. هاي ال Mascarpone اللي نسوي منها القشطة. هاي الجبنة، هاي رفوف الجبنة، هاي كل الجبنة تقريبا صالحة لل keto diet. هاي الجبنة الكريمية نستخدمها كمان بالطبخ، بس هذا النوع فيلادلفيا فيه شوية كربوهيدرات. هاي الخميرة موجودة، هاي الفانيليا، لكن الفانيليا كلها مع السكر، مع السكر، فانيليا كلها مع السكر، أنا ما باخدها أصلا من هون يعني. الفانيليا، ال baking powder هذا الكاكاو البودرة مكتوب عليه zum Backen للطبخ، هذا ما في سكر أصلا، شوفوا السكر 0.5، هذا اللي استخدمه البودرة تبعه. هذا اللوز مثل ما هو، ممكن نحن نطحنه ونسوي طحين. وهذا طحين اللوز اللي موجود جاهز كثير كويس. هاي الزبدة الحيوانية اللي استخدمها بالطبخ. وهاي الكريمة الخاصة بالطبخ، ال fat تبعها 15% دهون، لكن في منها نوع يجي بدون لاكتوز، انتبهوا هذاك بيكون افضل لو شايفينه، هذا انا ماني شايفه هلا. هذا اللبن اليوناني كمان مناسب للكيتو.